السلام عليكم لكل متابعين قناتي. يا رب دايما تبقوا بخير وبسعادة. طبعا انا زي كل مرة بحب ابدأ الفيديو بتاعي بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. انا النهاردة جبت لكم تكملة للخدادية التانية اللي انا عملتها. قلت لكم ان انا اعمل لكم شكل سهل برضو. انا النهاردة طبعا فاكرينها هي بتاعت المرة اللي فاتت، اللي هي دي واضحة لكم. انا نفس الفكره دي بالظبط عملتها. ممكن تكون خداديه عندك قديمه، او ممكن احنا نعملها. قلت هنجيب فايبر. طبعا هسيب لكم الفيديو بتاع الخداديه دي في صندوق الوصف، لو عايزين تشوفوها الناس اللي هي ما شافتهاش. طبعا ديت انا بعملها، ديت انا عاملاها على ايدي، دي مش خداديه جاهزه. ديت انا جبت قماش ستان جبت فايبر، وطبعا خيطتها من الجناب هنا. وعلى فكرة مش شرط مكنة، انا دي مش عاملاها بالمكنة، عاملاها على ايدي. شايفين ماهيش باينة اهو، عاملاها على ايديا. ف... فممكن تعملوها على ايديكم عادي بغرزة السراجة. انا ممكن اعلمها لكم للناس اللي هي مش بتعرف تعملها. عملت هي خدادية مربعة عادي ما فيهاش حاجة. تمام. انا هعمل فيها فكرة صغيرة. فاكرين ده ايطان انا قلت عليه؟ ايطان دوت اسمه صرمة، ايطان صرمة. تمام. زي الستان كده، بس ده فيه لمعة شوية. ستان بيبقى دي ستان، وده قطن ستان برضو زي ما قلتلكوا المرة اللي فاتت، بس ده بيبقى فيه لمعة شوية، بيسموه سرمة. تمام. زي خيوط السرمة رفيعة. وهعمل ايه؟ هاجي من هنا، انا قصيت مساحة صغيرة منها اهي، وهاجي من هنا كده هحطها وسطنها. انا التانية كنت عامل الخدادية اللي فاتت كنت عاملاها يعني عاملاها زي اكس كده بالطول وبالعرض. لا دي انا هعملها واحدة بس، اعملها خدادية زي فيونكة كده اهي كده. احطها في النص، شايفين اهي. وهاجي الزق دي هنا كده. بس لحظة بقى، احط هنا شمع الاول اهي كده بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. هلزقها ووسطنها، وهبدأ اقول لكم انا هشتغل عليها. جايبة ورد صناعي. الورد الصناعي ده اللي هو بيتجاب جاهز، اللي بيبقى في قلب الفازات اهي. شايفين كده؟ لو انا عايزه اسيبها كده براحتي اسيبها كده، هي شكلها شياكه برضو ما فيهاش مشكله. لو انا عايزه اجملها من النص من هنا كده هجملها من النص، بس انا هعمل طبعا من الناحيه دي عشان الناحيه دي اللي فيها الوصله بتاعت القطان. تمام اهي. اعدلها بس كده، احاول اوسطنها شويه اهي كده. تمام. وهاجي من هنا جايبه الورد ده. شايفين الورد ده؟ ورد عادي موجود في كل المحلات، بس انا حاولت اجيب يعني لون يليق شويه مع الخداديه. انا هبدا اعمله ايه؟ هبدا احط دي في النص كده واحط الوردات دي عليها. بس هنا انا هشيل الجزء الزياده ده، انا مش عايزاه اهو كده. ممكن دي لو طلعت اللي في النص دي احط لها نقطه شمع بس صغيره كده. طبعا انا شغاله زي كل مره. عايزه اشكر كل متابعين قناتي على كل التعليقات اللي بيكتبوها، بصراحه بيفرحوني جدا بيها. يعني بحاول انقي كلام حلو كده اكتبه لهم، بس طبعا يعني إيه انا عارفه ان هو ما بيكفيش جمال التعليقات بصراحه. شكرا ليكم. شايفين انا حطيت دي في النص اهي كده، ودي هقوم جايبه حطاهم من الجناب كده بتاع الورده. هي فكره سهله وبسيطه جدا. لو انا عندي خداديه قديمه برضو وعايزه اجملها، انا ممكن اجملها عادي اهي. شايفين كده؟ هنا كده اهو. ودي كمان احطها الناحيه دي، بس بحطهم اهي كده. طبعا انا بحاول الزق على القيطان. هي طبعا ديت بحاول الزق هنا على القيطان علشان محاول ان انا ما يجيش على الخداديه اهي كده. اتلزقت. طبعا اتمنى ان انتوا تشاركوا الفيديو لو عجبكم على مواقع التواصل الاجتماعي بتاعتكم عشان تدعموا القناه. وياريت تضيفوا كل اصحابكم للقناه بتاعتي.
شايفين؟ هي الفكرة بصراحة سهلة وبسيطة خالص وعجبتني جدا. عايزة بس اعدل الايطان ده عشان يعني شوفوا، انا ممكن استخدمها على الوجهين. يعني لو انا زهقت من الشكل ده كده، انا عاملاها لكم عشان تبقى دبل. شايفين اهي؟ لو انا زهقت من الشكل ده ومش عاجبني قوي كده، تمام، انا ممكن احطها كده وهتبقى فكرة جميلة برضو. يعني بحيث ان انا استخدمها على الناحيتين. لو انا عاجبني الشكل ده لوحده اعمله، لو انا عاجبني الشكل ده لوحده احطه. يا رب الفيديو يكون عجبكم. زي ما قلت لكم، اتمنى ان انتوا تشاركوا الفيديو بتاعكم على مواقع التواصل الاجتماعي. آه، وطبعا الناس الجديدة تعمل اشتراك ولايك للقناة. وعايزة طبعا الفيديو ده يوصل ل1000 لايك. وشكرا ليكم.